بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب يا رقيب يا كافي يا شافي، يا بعيد يا قريب يا كافي يا شافي، يا ودود يا محمود يا كافي يا شافي، يا خالق يا بارئ يا كافي يا شافي، يا عزيز يا جبار يا كافي يا شافي، يا ملك يا قدوس يا كافي يا شافي، يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي، يا حي لا إله إلا أنت يا كافي يا شافي، يا ذا الجلال والإكرام يا كافي يا شافي، يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي، يا ديان يا مستعان يا كافي يا شافي، يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي، يا فتاح يا نفاح يا كافي يا شافي، يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي، لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها ويشف صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا حليم يا كريم يا شافي الأمراض يا حنان يا منان يا شافي الأمراض يا فتاح يا نفاح يا شافي الأمراض يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا وكيل يا كفيل يا شافي الأمراض يا هادي يا بادي يا شافي الأمراض يا لطيف يا خبير يا شافي الأمراض يا أواب يا وهاب يا شافي الأمراض يا ودود يا محمود يا شافي الأمراض يا منعم يا مفضل يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كافي الأمراض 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 يا شافي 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 الأمراض يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض
يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض يا معافي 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 الأمراض يا حل المشكلات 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 والله سميع عليم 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 ويا خير المسؤولين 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 ويا خير المعطين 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 يا رازق المقلين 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 يا راحم المساكين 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 يا ولي المؤمنين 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 يا ذا القوة المتين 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 اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك بالاسم القدوس القديم المتقدم المختار الجبار المتكبر الكبير المتعظم العزيز المهيمن الملك المقتدر القدير القادر الحميد المجيد الصمد المتوحد المتفرد الكبير المتعظم المتعال وبالاسم المخزون المكنون الكائن الطاهر المطهر المبارك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن الأعظم
الجمال الخالق الباعث النصير الأكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني حللت مساحتك لمعرفتي بوحدانيتك وصمدانيتك، وإنه لا قادرا على قضاء حاجتي غيرك، وقد علمت يا رب إنه كلما تظاهرت نعمتك علي اشتدت فاقتي إليك وقد طرقني هم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا ملك يا قدوس الله شافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مبيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي.
يا وكيل يا كفيل، الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا مبيد يا ودود يا كافي يا شافي، يا بعيد يا قريب يا كافي يا شافي. يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي، يا خالق يا بارئ يا كافي يا شافي. يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي. يا سميع يا عليم يا كافي يا شافي، يا ملك يا قدوس يا كافي يا شافي. يا سلام يا مؤمن يا كافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اكشف البأس رب الناس إله الناس اكشف البأس رب الناس لا يكشف الكرب غيرك. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى جنازة. اللهم اشف عبدك ينكو لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيك والله يشفيك. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا يكشف الكرب إلا أنت. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.